السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. في هذا الفيديو هذه غنديروا لي ليبيد كومبلكس اولا اللي كيف ما سميناهم لي زيتيروليبيد. في لي ليبيد كومبلكس كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي فاتت غادي نشوفوا فيهم لي غليسيروفوسفوليبيد وغنشوفوا لي سفنغوليبيد. دونك اول حاجه خاصنا نعرفوا، انا غادي نبدا لكم هنايا بلي غليسيروفوسفوليبيد. دونك لي غليسيروفوسفوليبيد sont constitués d'acide phosphatidique plus l'alcool. ان غليسيروفوسفوليبيد كنلقاو فيهم لاسيد فوسفاتيديك، كنلقاو فيهم ان الكول. دونك اشنا هي اول حاجه خاصنا نعرفوا شنو هو لاسيد فوسفاتيديك، اشنو كنلقاو فيه. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا لاسيد فوسفاتيديك هو ليليمون دو باز دي غليسيروفوسفوليبيد. دونك كي دي غليسيروفوسفوليبيد ضروري خاصكم تلقاو فيه لاسيد فوسفاتيديك. دونك c'est l'élément de base des glycérophospholipides. Un acide phosphatidيك غنلقاو فيه لو glycérol، غنلقاو فيه دو acides gras وغنلقاو فيه لو H3PO4. دونك ان glycérophospholipide كنلقاو فيهم لاسيد فوسفاتيديك بلس الكول. شنو هو لاسيد فوسفاتيديك؟ هو هذا، كنلقاو فيه glycérol، كنلقاو فيه دو acides gras وكنلقاو فيه لو H3PO4. دونك لو glycérol هو هذا هو لو glycérol. les deux acides gras هما هادو و la fonction H3PO4 هي هادي. دونك ان اسيد فوسفاتيديك. دونك هادشي هاد لي ستركتور اللي كاينين هنايا وكلشي خاصكم تكونوا عارفينه. راه اي حاجه غادي نبينها لكم في لي فيديو راه خاصكم تكونوا عارفينها وراه تكونوا متاكدين انها كتكون في ليكزامان. دونك l'acide phosphatidيك هو واحد لو glycérol plus 2 acides gras plus H3PO4. دونك نكملوا. حاجه اخرى خاصكم تعرفوها، les acides phosphatidéques ce sont des précurseurs dans la biosynthèse des triglycérides et des autres phospholipides. يعني كتلقاوهم في لا سينثيز، يعني فاش كنبغيو نكونوا واحد لو تريغليسيريد اولا دوطر فوسفوليبيد، يعني des lipides complexes آخرين. Donc les deux acides gras ont une chaîne longue، يعني أكثر من 14 الكربون. L'acide gras en position 2 est souvent insaturé. Un acide gras insaturé شنو كتكون فيه؟ لا double liaison. دونك هنا شنو كيقولوا؟ les deux acides gras ont une chaîne longue، يعني لا شين ديال لاسيد غرا كنلقاو فيها أكثر من 14 الكربون. وهذاك لاسيد غرا اللي كاين في البوزيسيون 2 اللي هو هذا هاد لاسيد غرا هذا، شنو قال لك؟ est souvent insaturé. un acide gras insaturé qui dit un acide gras insaturé dit غنلقاو فيه لا double liaison، soit غنلقاو فيه une seule double liaison، soit غنلقاو فيه 2 3 4 etc. un acide gras اولا هاد لي اسيد غرا اللي كاينين لينا في هاد لاسيد فوسفاتيديك كنلقاو فيهم لا شين كتكون طويله وكتكون فيها اكثر من 14 الكربون. ولاسيد غرا اللي كيكون في البوزيسيون 2 اللي هو هذا كنلقاو فيه لا دوبل ليزون. ما كيهمناش العدد ديال لا دوبل ليزون مي كنلقاو فيه اون دوبل ليزون. L'acidité de la molécule provient des deux hydrogènes mobiles libres de l'acide phosphorique. نبطو هادي لاسيد فوسفوريك هو هذا، يعني كيقول لك لاسيديتي دو لا موليكول باش هذيك لا موليكول ولات اسيد بحال هكا سميتو اسيد فوسفاتيديك، يعني راه كاينه واحد لاسيديتي في هذيك لا موليكول جاتنا من لي دو هيدروجين موبيل ليبر دو لاسيد فوسفوريك. هذا هو لاسيد فوسفوريك عنده واحد دو هيدروجين ليبر هما اللي كيديروا لينا لاسيديتي ديال هاد لا موليكول هادي. دونك هادو ماشي بالضروري تعرفوهم. L'acide phosphatidéque est un second message intracellulaire. دونك هادو راه بجوجهم هادو اللي هنا ماشي ضروري انكم تعرفوهم، المهم راه كاينين هادي شدوهم مزيان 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 وما تنساوش لا ستركتور مهمه بزاف، عقلوا عليها مزيان. دونك اول حاجه غادي نديروها هنايا لي غليسيروفوسفوليبيد اللي حنايا قلنا كنلقاو فيهم لاسيد فوسفاتيديك بلس ان الكول. دونك اشنو دايرين هنا؟ ils sont constitués d'acide phosphatidique plus l'alcool، نفس الحاجه اللي قلت لكم.
ناتور ديال الكول. دونك على حساب لا ناتور ديال الكول على حساب سميه ديال الجليسيروفوسفوليبيد. الا كان هذاك الكول سميتو سيرين يعني غادي نسميوه دونك هنا شنو قلنا غنشوفوا لا ناتور ديال الكول. دونك عندنا 3، عندنا لا سيرين هي هذه لا ستركتور ديالها ديال لا سيرين هي هذه. هاد لا سيرين هذا ملي كنحيدو منه واحد لو سي او 2 كيعطينا ليتانولامين اللي هو هذا. دونك لا سيرين ملي كنحيدو منها سي او 2 ملي كيتاليمينا منها هذاك لو سي او 2 اشنا غادي يبقى لينا سي اش 2 سي اش ان اش 3 بلس هي هذه. هاد لو سي اش 2 سي اش 2 ان ا 3 بلس غنحيدو منها 3 سي اش 3. اشنو غادي يبقى لينا؟ غيبقى لينا هذا. دونك لا سيرين باردون غلط، لا سيرين ملي كنحيدو منها سي او 2 ملي كيتحيد سي او 2 كيبقى لينا سي اش 2 سي اش 2 ان اش 3 بلس. هذاك لو سي اش 2 سي اش 2 ان ا 3 بلس سميتو ليتانولامين. ليتانولامين باش يعطينا لا كولين كنزيدو ليه 3 ميثيل، كنزيدو ليه 3 سي اش 3. دونك ليتانولامين بلس 3 سي اش 3 كيعطينا لا كولين. و لا كولين هي هذه هي لا ستركتور ديال لا كولين. وهاد لو ان سي اش 3 سي اش 3 سي اش 3 سميتو لامونيوم كواترنير. دونك اشنو عندنا هنايا؟ les différentes classes de glycérophospholipides. Donc le lipide se forme par fixation d'un alcool sur l'acide phosphatidique. Selon l'alcool, on obtient des classes différentes de lipides. Donc les natures d'alcool اللي قلنا هما هاد لي 3 هادو اللي عندنا هنايا. واشنو قلنا؟ selon la nature ديال هذاك الالكول اللي غادي تفيكسي لينا في لا فونكسيون في هذا اللي غادي تفيكسي لينا هنايا نبينها ليكم اللي غادي تفيكسي لينا هنا في هاد البلاصه هادي على حساب السميه اللي غادي نعطيو لهداك لو غليسيروفوسفوليبيد. دونك اسمحوا لي الا دوختكم هكا ولكن ضروري نوريكم les différentes classes des glycérophospholipides. Le lipide se forme par fixation d'un alcool sur l'acide phosphatidique. Selon l'alcool, on obtient des classes différentes de lipides. Les phosphatidylsérines. علاش phosphatidylsérine؟ حيت لا ناتور ديال الالكول اللي كانت عندنا هي لا سيرين، وهذاك السيرين تفيكسا لينا في البلاصه فين وريتكم. دونك الفوسفاتيديلسيرين هو لازيد فوسفاتيديك بلس لا سيرين. فوسفاتيديل ايتانولامين هو لاسيد فوسفاتيديك بلس ليتانولامين. فوسفاتيديل كولين هو لاسيد فوسفاتيديك بلس لا كولين. واخيرا وماشي ضروري بزاف انكم تعرفوه ما غادي نديروه هو لو فوسفاتيديل اينوزيتول اللي كنلقاو فيه ان اسيد فوسفاتيديك بلس لينوزيتول. دونك هادو حفظوهم بلس لي ستركتور. شنو هو اسيد فوسفاتيديك، كيفاش دايره لا سيرين، كيفاش داير ليتانولامين، كيفاش كنمشيو من ليتانولامين لا كولين، هادو خاصكم تعرفوهم ضروري. دونك اول واحد غادي نبداو به هما لي فوسفاتيديل ايتانولامين اولا فوسفاتيديل سيرين فوسفاتيديل سيرين باردون. دونك هنايا عندنا لي فوسفاتيديل ايتانولامين. باش عرفناه فوسفاتيديل ايتانولامين حيت كاينه هذه اللي هنا وهذه شنو هي ليتانولامين هي هذه. داكشي علاش وريتكم هذاك الديابو اللي فات. هذا راه ليتانولامين ملي غادي نديرو ليه نزيدوه سي او 2 غيعطينا لا سيرين. دونك هذا هو ليتانولامين، هذا ايتانولامين ملي غنزيدو عليه سي او غادي يعطينا لا سيرين. عقلو مزيان، ملي غنزيدو عليه سي او 2 غيعطينا لا سيرين، وملي غادي نزيدو عليه 3 سي اش 3 غيعطينا لا كولين. دونك عقلو مزيان ليتانولامين هو سي اش 2 سي اش 2 ان اش 3 بلس. ملي غادي تزيد ليه سي او 2
غادي يولي هو لا سيرين، وملي غادي تزيد ليه 3CH3 غيولي هو لا كولين. دونك فاش كتلقاو ان اسيد فوسفاتيديك لاصق فيه ليتانولامين، دونك اشنو عندكم نتوما؟ لي فوسفاتيديل ايتانولامين. واحد لاسيد فوسفاتيديك لاصق فيه ليتانولامين. ليتانولامين هو CH2CH2NH3+. خاصكم تعرفوا باللي راه هذاك لو غليسيروفوسفوليبيد سميتو اولا كنقولوا ليهم لي فوسفاتيديل ايتانولامين. اشنو عندنا من بعد؟ دونك هنا دونك كيف ما قلت لكم ليتانولامين ملي كنزيدوا ليه CO2 كيولي سميتو لا سيرين. هذا هو ليتانولامين. ملي غادي نزيدوا ليه ايتانولامين خاصونا واحد لو 2 هنايا ماشي مشكل، لو CH2NH3+. ملي كنزيدوا ليه لو CO2 كتولي سميتو لا سيرين. دونك هذا سميتو فوسفاتيديل سيرين. فوسفاتيديل سيرين وهو il appartient au groupe des glycérophospholipides. دونك هنا اشنو عندنا؟ لي فوسفاتيديل كولين و ليسيتين. المهم نتوما عقلوا على فوسفاتيديل كولين باش تعرفوا راه فيه واحد لاسيد فوسفاتيديك وفيه لا كولين. وشنو قلنا؟ لا كولين هو ليتانولامين ملي كنزيدوا عليه 3CH3. لي فوسفاتيديل كولين كنلقاو فيهم لاسيد فوسفاتيديك وكنلقاو فيهم لا كولين، ولا كولين هي ليتانولامين ملي كنزيدوا عليه 3CH3. هي هذه خاصكم تعقلوا عليها مزيان، خاصكم تعرفوا كيفاش تحطوهم، كيفاش تمشيو من سيرين للايتانولامين ومن ايتانولامين للاكولين. هنا اشنو عندنا؟ لي فوسفاتيديل اينوزيتول. دونك اخر تيب غادي نشوفوه في الجليسيروفوسفوليبيد هو الفوسفاتيديل اينوزيتول. لو فوسفاتيديل اينوزيتول اول حاجه غنشوفوه هي لا ستركتور ديال لينوزيتول. شنو كيقول لك هنا؟ لينوزيتول est un hexaalcool cyclique qui a 9 isomères possibles. Le monoinositol est le plus fréquent dans les lipides. دونك اشنو نتوما خاصكم تعرفوا باللي لينوزيتول سي ان سيكل، يعني كيكون فيرمي، ماشي واحد لاشين لينيير، شين سيكليك تكون فيرمي. قلنا اكزا سي ان سيكل 6 وكنلقاو فيه كله ديزالكول. دونك لينوزيتول سي ان اكزا الكول. هذاك الشيء سميتو اكزا الكول حيت واحد الشين سيكليك فيها 6 كربون وكلهم فيهم لا فونكسيون ديال الكول. دونك هادشي اللي خاصكم تعرفوه هنايا هو لو بلوز امبورطون. هادشي اللي خاصكم تعرفوه. هذه هي لا ستركتور ديال ميونوزيتول. هذه هي لا ستركتور ديالو. دونك هنا اشنو عندنا؟ سي ان ميزو اينوزيتول اناكتيف سور لا لوميير بولاريزي. علاش اناكتيف؟ حيت ما فيش واحد لو كربون اسيمتريك، ما فيش ان كربون اسيمتريك. ان كربون اسيمتريك لي سبستيتيون دي 4 ليزون كيكونوا ديفيرون. هنا لا، ما عندناش لي 4 سبستيتيون ديفيرون، ما كنلقاوش 4 سبستيتيون ديفيرون. داكشي علاش راه ماشي اكتيف سور لا لوميير. دونك لينوزيتول 1,4,5 triphosphate او IP3 est un second messagère. دونك هذه ماشي بالضروره انكم تعرفوها. وهنا عندنا لا ستركتور دو فوسفاتيديل اينوزيتول. هذه هي لا ستركتور ديالو. دونك هنا هذا هو لينوزيتول. هذه هي لا ستركتور ديال فوسفاتيديل اينوزيتول. دونك نتوما اشنو اللي خاصكم تعقلوا عليه مزيان؟ خاصكم تعقلوا على لا ستركتور ديال فوسفاتيديل سيرين، فوسفاتيديل ايتانولامين، فوسفاتيديل كولين ولا فوسفاتيديل اينوزيتول. خاصكم تعقلوا عليهم مزيان، وقبل خاصكم تفرقوا شنو هو ايتانولامين، كيفاش كنمشيو من الايتانولامين لاكولين، شنو هو لينوزيتول، شنو هو لاسيد فوسفاتيديك. بعدا هي اول حاجه حيت هو لو كومبوزي دو باز ديال لي غليسيروفوسفوليبيد هو لاسيد فوسفاتيديك. دونك عرف شنو هو اسيد فوسفاتيديك، عرف اشنو فيه، عرف لينا
ربعه الحوايج اخرين. شنو هي سيرين، شنو هي ايثانولامين، كولين، اينوزيتول. غتعرف هادشي، غتعرف لاسيد فوسفاتيديك صافي. ملي غادي يحطوا لك واحد لاسيد فوسفاتيدي لاصق فيه الكولين، غتعرف بلي راه هذاك سميتو فوسفاتيدي الكولين، حيت ديجا انت عارف لاسيد فوسفاتيديك كيفاش داير وعارف لا كولين كيفاش داير. دونك هنا ما كيكون حتى شي مشكل. نكملوا. اخر حاجه بقات لينا في هاد الفيديو هي هادي propriété des glycérophospholipides. حتى هادو ce sont des questions de cours، خاصكم تعقلوا على غير على جوج ولا ثلاثه، عقلوا عليهم مزيان باش تعرفوا اشنو كديروا. دونك ce sont des molécules amphipathiques ou amphiphiles car elles présentent deux pôles. واحد لا موليكول كنقولوا ليها امفيباتيك ولا امفيفيل ملي كنلقاو فيها جوج الحوايج، بحال لي زاسيد غرا. اشنا هو لاسيد غرا؟ راه حتى هو واحد لا موليكول امفيباتيك. علاش؟ حيت كنلقاو فيها جوج الحوايج، كنلقاو واحد لا بارتي هيدروفوب وكنلقاو واحد لا بارتي هيدروفيل. دونك نفس الحاجه لا ميم شوز بور لي غليسيروفوسفوليبيد، حتى هما امفيباتيك اولا كنسميوهم امفيفيل. علاش هنا؟ اشنو نفس الحاجه؟ car elle présente deux pôles, l'un hydrophobe dû aux acides gras, l'autre hydrophile dû à l'ester phosphorique. واحد كيكون لنا hydrophobe عنده علاقه بالاسيد غرا، وواحد كيكون hydrophile عنده علاقه بالاستر فوسفوريك. اش نعاود تاني؟ elles ont donc des propriétés identiques à celles des savons. حتى هذه question de cours غير عقلوا عليها. دونك عندو لي غليسيروفوسفوليبيد les propriétés ديالهم كيكونوا identiques à celles ديال les savons. Ce sont des molécules amphotères car elles possèdent à la fois une fonction acide apportée par H3PO4, une fonction basique apportée par l'acide aminé, alcool, sérine, thréonine ou par la choline. Donc اشنو قال لك هنا؟ لي غليسيروفوسفوليبيد كنسميوهم دي زونفوتير. علاش كنسميوهم دي زونفوتير؟ حيت كنلقاو فيهم الا فوا لا فونكسيون اسيد و الا فوا لا فونكسيون بازيك. دونك لا اون فونكسيون اسيد ابورتي يعني جاتهم par l'H3PO4 و لا فونكسيون بازيك جاتهم par la sérine, la thréonine ou par la choline. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا من هاد لي فيديو هادو اللي كندير، والا فهمتوا ما تنساوش ديروا جيم، تابوناو عندي في لاجين وبارطاجيو الماكسيموم مع صحابكم باش كلشي يفهم، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل فيديو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في نوفيل فيديو.